السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تصريح خطير للسوداني وقديم هو التصريح، الظاهر يقول هناك أزمة كبيرة سوف تحصل بمادة الحنطة. زين، أنت إذا تعرف هاي الأزمة الكبيرة راح تحصل، ليش وزعت حنطة العراق على دول المنطقة؟ آخر شيء على تونس. شنو القضية اللي خلتك توزع هاي المادة المهمة جدا والحيوية؟ هسه ما يخالف تقولون تتلف بالمخازن، تقولون ماكو تخزين عندنا، طلعوا لنا سالفة نفس ذيك المرة مال الطيور اللي كانت قبل ولايتك، قالوا الطيور أكلت مادة الحنطة. ما يخالف، ليش ما تبيعونها بأثمان وتستفيدون من هاي الأموال في بناء دور للفقراء، مشاريع لتنمية العراق؟ لماذا هذا الهدر بأموال العراق؟ ليش ما تتبعون مبدأ الشفافية، توضحون لشعبكم إذا عليكم ضغوطات فد مشاكل، وضحوا للشعب حتى يكون على بينة.